السلام عليكم اخواني اخواتي، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ بخير؟ كي داير مع الصحة؟ كي دايرين الوالدين والوليدات؟ نتمنىكم تكونوا بخير وعلى خير، وكل عام وانتم بالف خير ان شاء الله، وسنة سعيدة للاخوان والاخوات كاملين. اولا وقبل كل شيء كنشكر الناس اللي مشتركة في القناة وكتخلي تعاليق زوينة، والناس الجداد كنقول لكم مرحبا بكم والف مرحبا بكم. دخلوا اشتركوا في القناة باش توصلوا دائما بالجديد ان شاء الله، وما تنساوناش من التعاليق واللايكات ديالكم باش ان شاء الله الفيديو يطلع. علاش لا؟ وعاونونا في هذه القناة. انا غادي نخلي لكم جيتكم بواحد الشقة اللي هي كاينه في بوسكوره ديالنا ان شاء الله. راه فين كنسكنوا حنا نيت دابا، راه حنا مستقرين في بوسكوره، وهاد الدار راه مسدودة مسكينه، كل مرة كنمشيو نطلوا منها وكل شيء، وهي اللي كانت باب الخير علينا. في اول ما درنا ان شاء الله كانت باب الخير علينا، وما قدرتش انا نبيعها وكنصورها وما نقولش لكم كيفاش كنحس. والحمد لله والشكر لله، ما نقدروش نخليوها مسدودة، ما يمكنش تبقى مسدودة، كاع العائلة وكلشي كيبقاو يخاصموا عليا، كيقول لي ما تبقاش عا مسدودة وهكا وهكا. ورانا صورتها وشوفوا، راه بلي جيت من الصيف وانا بغيت نديرها للبيع، ودابا عاد قدر الله ان شاء الله. لا بغى سيدي ربي غنخلي لكم التليفون في صندوق الوصف، دائما كنعاود التليفون في صندوق الوصف. الاخوان والاخوات كاملين اللي متبعين واللي كيهموا الامر، هذه همزه دير دارك، علاش لا؟ راه هي غادي تكون بواحد الثمن مناسب وبلاصه مناسبة، وغادي اللي كتهمو غادي يعجبو حتى الموقع تما كاين زوين، قريبه لجميع المرافق. وبوسكوره الهواء نقية كيف ما كتعرفوا، دخلوا على جوجل وشوفوا راه فيها الهواء نقية وزوينه بوسكوره، راه كاع الناس كيعرفوا باش كتمتاز بوسكوره. ان شاء الله حنا راه مستقرين نيت تما كاين، ويكونوا نيت جيراننا، علاش لا؟ وان شاء الله انا ساكنة تما كاين شوية قريبه لهاد البارطمه، ولا بغى الله راه نبيعوا هادي ان شاء الله ونشوفوا اخرين ان شاء الله، ما نبقاوش نخليو على كلشي مسدود وداك الشيء. والثمن اللي كيهمو الامر، نقولوا الثمن هي هاد الدار فيها 58 متر، 58 صافي. هاد الشقة فيها 58، وكيف ما كنقول لكم زوينة ومهويه ومشمشه، وفيها الضو مضويه وزوينه بزاف، والكالم تما كاين زعما واحد البلاصة زوينة. وكيف ما كنقول لكم راه حنا استقرينا فيها 5 سنين هذيك الدار، ودابا شي عامين ولا شحال وهي كنمشيو عا كنطلوا عليها ونرجعوا، نمشيو نطلوا عليها ونرجعوا، كان فيها شي شوية ديال الرحيل، ودابا حولنا كلشي، اللهم نبيعوهم بلا ما نبقاو مخلينا مسدودة. واللي كيهمو الامر يتصل بينا في الرقم اللي غادي يكون في صندوق الوصف، ونخليكم مع الفيديو اخواني اخواتي. هذه هي الصاله، هانتوما كاين الدخلة، كاين الباب، ها هو راه باقي بميكس، وهانتوما كيف ما شفتوا رانا محتفظة على الدار مزيان، واحد الدار اللي دخلت عليا بالخير والربح كيف ما كنقولوا. هانتوما هذه هي الباب ديال الدخلة، رانا دايرة الباب الحديد. زعما هذه هي الدخلة كيف ما شفتوا، كاينه هاد المريح بحال هكايا زوين، وكاينه الصاله اللي جات على الدخلة، الصاله بحال ما هكايا كيف ما شفتوا. هانتوما هذه هي الصاله، هذا هو الشرجم ديالها كيف ما شفتوا. هذه الصاله جات بحال هكا على مزوينة، ترى كبيرة، وديك الدخلة شفتوها، هذه على الدخلة ديال الباب راه هوايا الصاله. وهاد الجلسة بحال هكا كاين اللي كيديرها، كل واحد كيفاش كيختار اش يديرها، واش صاله في قلب صاله صغيرة ولا فين ياكلوا مع الكوزينة. ها الكوزينة تحتها، الكوزينة راه كبيرة عندي، كبيرة بزاف. نتوما راه مع دابا حيت خويناها، راه الشراجم خدامين، راه انا دايرة هادو حيت راكم عرفتوا الواحد كيكون صافي، حيت سديتها مسكينه. فهمتوا اللي بغا يجي راه يصلح، راه تعود كوزينه مخيرة، راه كوزينه كبيرة هادي. انا راه دايرة هاد الدار حيت كان فوق من هذاك البلاكار، راه غنجيب البلاكار نحطو هنايا. نتوما كتشوفوا راه كوزينه كبيرة كبيرة بزاف كوزينه. هانتوما راه اللي يصلحها لافابو يصلحها لافابو يدير واحد البلاكار مخير ديال inox، وهنا ديال ثاني inox، راه كتجي زوينة. هانتوما كاين هاد البيت ديال الوليدات ولا ديال النعاس ولا ديال اللي كيكونوا باقيين الله عائلة جديدة وداك الشيء، يديروه زعما بيت الكلاوس ولا بيت النعاس. انا كدير هذا بيت النعاس ديال سامي، هذه في الدويره تاع سامي. هذا بيت كيف ما شفتوا خوتي خواتاتي، ها انتم هذا راه بيت كبير حتى هو وزوين، الباب ديالو الدخلة ديالو. وهنا الدار مضويه، جات مضويه بزاف، والشوم في الصباح وفي العشية الشمس. انتم كيف ما شفتوا، كنتمنى يكون التصوير واضح. هذا البيت الثاني وهذا البيت الثالث. انتم هذا هو البيت الثالث الثاني. كيف ما قلت لكم راه الدار زوينة، دار جديدة راه سكننا فيها، الله يجعلها مباركة على من شراها ان شاء الله. هانتوما هذا هو البيت الثالث. البيت الثالث بلاتي نشوف. هذاك البيت الثالث والبيت والكوزينه والصالون، وهذا حمام ما فيش. دابا نشد شفتي التليفون شفتي. والحمام، الحمام ما حيدنا المواقن، ما فهمتش علاش ما كيصورش الضوء. حيدت المواقن الحمام، كنتمنى حتى نصورو، ما كاينش الضوء، ما بغاش، ما عنديش الضوء في الحمام. الحمام راه تا هو ما عرفتش، ما بانش والو الضوء تاع الحمام ما كاينش. كنتاسف للحمام، كنتاسف للحمام. وهذا هو التصوير، كنتمنى يكون التصوير واضح. وهذا الحمام هانتوما، هذا هو الحمام، حمام كبير زوين وواسع حتى هوايا. هذا هو الحمام حاشاكم. هذا هو الحمام. ايوا تحسوش بالاحساس ديالي كنصور في دويرتي. هذه هي دويرتي اللي كنت استقريت فيها 5 سنين وجديدة، فين ما كنجي ليها ما يتجمل عليك حد ما تجمل عليه. هذه هي الدويره. هانتوما هذا الحمام كيف ما قلت لكم، وهذا بيت، هذا بيت حتى هو، هذا بيت، هذا ال couloir هانتوما. هذا بيت ثاني، البيت الثاني وهذا راه كاين الشراجم وكلشي زعما مضويه، والنهار كله الشميشه فيها. راه دويرتي زينة وما صبرني عليها حتى حاجة، ها باش تبقى مسدودة مسكينه حتى هي، شنو هما الذنب ديالها باش تبقى مسدودة. هانتوما هذه الكوزينة، راه كوزينه كبيرة، هانتوما راه الكوزينة كبيرة اللي يصلحها. انا حيت حنا ما كيكونش عندنا الوقت وباش كتجي تلقى دوك البناية العربازه اللي كيبقاو يضحكوا على البشر. راه لا اله الا محمد رسول الله. الله يعطيني شوية ديال الصبر، ما بقيتش قدرت نصبر اليوم، لان كذابين ومنافقين. حدك تتعطيهم الساروت كتجي تلقى داكشي ماشي هو هذاك اللي جا. راه غادي يصوب ليها على الرخامه، وهاد الضاله رانا دايرها صحيحه، يدير لها البلاكارات ديال ال inox الفوق والتحت. تبارك الله راه الكوزينة راه كبيرة ما شاء الله، كوزينه كبيرة بزاف، كوزينتها كبيرة وكلها الومنيوم. راكم شفتوا، حيت انا دير دوك الخويميات لان خويتها باش ما يعرفوا الناس واش بنادم ساكن ولا ما ساكنش. ايوا هانتوما خويت الدويرتي. وهذه الدخلة، هذه الدخلة راه كيديروها باش زعما كيكون الصاله، وواحد الصاله صغيرة بلديه رومية، ولا كيديروا مع الكوزينة، كيجيو زعما كتجي هنا ديك ديال الماكلة، السفرة ديال الماكلة. وهذه هي الصاله، هانتوما هذه هي الصاله. الصاله راه كبيرة وزوينه بزاف، الصاله حتى هي مضويه ومشمشه، وعمر الدار ما لقيت فيها لا غمال ولا لقيت فيها شي حاجة. الدار زعما مزيانه، واللي جا راه غادي يدير واحد ال finition صغير ويسكن، ال finition ديال النقا، غادي يدير واحد الصبيغه باش ينقيها ويسكن. هذه هي الدويره كيف ما شفتوا خوتي خواتاتي. هنا زوين والامان زعما راه مامنه. هانتوما الصاله وديك الدخلة راه هي كاينه، الدخلة حتى هي. ايوا هادي دويرتي. لاش مسكينه حتى هي شنو ذنبها تبقى مسدودة حياتها كلها تبقى مسدودة. هادي كيف ما قلنا الصاله، وهادي الدخلة ديال الدار. هذا هو الباب، هذا هو الباب ديال الدار. هانتوما شوفوا شحال من عام وانا ساكنة وباقي بميكتو، كنبقى نحتفظ عليه. هانتوما ودايره الباب تاع الحديد، كاين الباب تاع الحديد برا، والباب هو باقي بميكتو. على مزوينة تا الدار زعما صبرني على والو، لكن كي قلنا للاسف ما نقدرش نخليها مسدودة مسكينه، اشنو ذنبها؟ عفوا. اللهم الا كان شي واحد من نصيبه ندخل عليه بالرحمة والرزق والصحة والسلامة يا ربي. هادشي اللي تمنيت. كيف ما قلت لكم راه دار كبيرة وزوينه ونقيه ومبهجه، راه بلي كتجفر ما نقولش لكم كي كتجي هاد الدار. راه درنا فيها واحد الحياة دوزنا فيها عمرها ما تنسى. هاد الدار دوزنا فيها واحد الحياة زوينة. نتوما راه الكوزينة راه كبيرة، راه ماشي صغيرة، راه الدار كبيرة تبارك الله، دار كبيرة تبارك الله على مزوينة. حتى جوج بيوت وصالون وكوزينه والحمام. وهاد الدخلة اللي عارفين راه عاد الدخلة اللي تفرشت راه حتى هي زوينة. الدخلة حتى هي راه كيديروها فيها ما عرفتش كيما زعما بغا يدير الصاله بلديه وهنا يديرها رومية، ولا بيت ديال ولا جلسه ديال فين ياكلوا على حساب الكوزينة، تقريبا الكوزينة هنايا. وصافي هادشي اللي كاين. كنتمنى كل واحد اللي شافها وعجباتو نخلي لكم التليفون، والناس اللي غادا تتكلف البيع ديال هاد الدار الا بغاو يجيو يشوفوا ماشي مشكل. ونتمنى الخير لكل واحد، والسلام عليكم.